شباب احنا عارفين طبعا ان في كلام كتير قوي في الفيديو. هي الفيديو مش عباره عن تمرين، احنا مش بنوريكم تمرين، الناس كلها بالظبط. بتعرف تتمرن. الفكره كلها ان انا عايز اجيب لكم ناس تكون عندها بجد نوليدج، في ويل اديوكيتد كوتش قدامك بيقول لك معلومات تعرف فعلا تفيدك انت في التمرين، وانت بعد كده هتعرف تتمرن بمنتهى السهوله. فعشان كده هتلاقي الفيديو نفسه عباره عن فيه كلام كتير بس ما فيهوش تمارين قوي قد ما هو هيفيدك بعد كده. لو انت ما عندكش المعلومات الكافيه دي، لو انت عندك طبعا ربنا يزيدك وربنا يكرمك في حياتك، لو ما عندكش حاول تستفاد بجد من كل معلومه الراجل ده بيقولها لك، وكابتن حمدي طبعا بيقولها لك عشان خاطر تفيدك بعد كده. احلى مسا عليكم يا شباب، فيديو جديد. السلسله اللي احنا بدأناها المره اللي فاتت سلسله اول مره اجرب، والنهارده هيكون الموضوع شويه بدأته لكم المره اللي فاتت، اول ما تعرفوا الشخص اللي معانا هتفتكروا على طول. النهارده اول مره اجرب مع اتنين توانسه، اتنين صحابنا من تونس، حبايب قلبنا. وبجد بجد مش عشان هم موجودين، انا اكتشفت ان التونسيين بجد دمهم خفيف، ودي اكتر حاجه انا بحبها، دم خفيف وبجد ناس نضيف، وانتوا هتشوفوا ده حتى من الفيديو من غير ما انا اتكلم. فخلينا الاول نبدا لا مش انت نبدا بكابتن حمدي. احب اعرفكم على كابتن حمدي اخويا. شباب شكرا لكم ومرحبا بكم الناس الكل، اخوتنا المصاروه. امبارح فزتوا يعني على في المباراه. كده كده صعب شيء مفروغ منه يعني. والله فرحت لكم والله. ايزي ايزي بس عشان هو خسروا يا شيخ. عادي الكوره فيها ربح وخساره يعني. ايوه طبعا. باهي هنبدا تمرين بس انا نعرفهم الاول بالجثه الثالثه الدبابه التونسيه. اوكي جايكم دبابه هار الارض يعني راح ترج يعني. اتفضل يا دبابه. الله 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 الله. واو تعالى عشان نخش في الكادر ده، عشان ناخد الكادر لوحده ده. السلام عليكم. ممكن تتكلم السلام عليكم. عارف كنت بتكلم. السلام عليكم. في انتربتنج للفيديو بس عادي يعني، في دخول لبناني معنا بس دخول مفاجئ. طيب معكم كابتن عرفهم يا كابتن حسام. حسام بقى بنفسك وقول لهم المفاجاه، اصدمهم بالمفاجاه. عمري 22 سنة. عندي 7 سنوات في البادي بيلدينج دومين. بتمرن من 7 سنوات من اللي كان عمري صغير يعني. باللي كان عمري 15 سنة دخلت اتمرنت يعني زي كل الناس، والحمد لله كانت جينات كويسة جدا. الفضل يرجع لابويا يعني، والفضل كله للجينات يرجع اصلا، بس اشتغلت على نفسي، كان هارد ورك اكثر من انه جينات، والحمد لله ان شاء الله اليوم نعمل تمرينه طبيعي يكسب. نكتشف فيها الاسرار. شباب بجد طبيعي هو والله هو ما بيقول اي كلام، عشان خاطر السوشيال ميديا دلوقتي بقت مليانه كلام كتير ان كل الناس بقت طبيعي بقى فجاه. الراجل ده بجد عنده 22 سنه ومش بيهزر، وبجد الراجل ده طبيعي، ما خدش في حياته حتى ابره واحده، والسبلمنتس فعلا هو مؤثر فيها اساسا. فما شاء الله ما شاء الله، انتوا شايفين الفريم، شايفين ما شاء الله هو عامل ازاي. فما شاء الله هو فعلا اللي هو بيقوله ده مش بيحور فيه زي ما معظم الناس بتحور. فخلينا كده نبدا نشوف، احنا هنبدا التمرين النهارده معاهم هم طبعا اللي هيمسكوا التمرينه، كابتن حمدي وكابتن حسام هم اللي هيمسكوا لنا التمرين النهارده. فخلينا اول نتعرف نشوف هنبدا ازاي. قول لنا كابتن حسام وبعدين كابتن حمدي يقول لنا. لازم دخول يعني كوكتيل. هذا التمرين نبدا بيها لما بكون عندي من فتره ما اتمرنش، انا عندي يومين ما اتمرنش. اليوم هعمل ايه؟ هو تمرين البوش والبول عمل له كومبينيشن مع بعض. يعني ايه؟ هنعمل صدر وظهر ونزود معاه الاكتاف ونزود معاه باي وتراي. اوكي، بس انا ما العبش الباي وتراي لانه انا اوفر ديفلوبد عندي، هيلعبوه الشباب. That's upper body workout. ابر بادي ورك. وبعدين راح تكون في بارت 2 من التمرينه تبعنا اللي هي راح تكون كروسفيت. يعني راح نعمل 2 بلوكس فيه تمارين 4 تمارين، مرتاح 3 دقائق، ونعيد نسوي البلوك الثاني اللي هو فيه متكون من 4 تمارين. خلاص يعني راح تكون ميكس التمرينه تبعنا اليوم. السيشن تبعنا راح تكون ميكس ما بين بودي بيلدينج والكروسفيت يعني. اوكي، فانا هناخد في الاخر يعني الكروس فيت بتاع كابتن حمدي، هنحاول ناخده في الاخر از كارديو، بس هو مش كارديو لكل الناس. انتوا هتشوفوا يعني الانتنس بتاعته بتبقى شديده شويه، بس هو ككارديو هو يعني فوق الممتاز. فخلينا نبدا كده ونشوف الكوتشز هيمرنوا ازاي. يلا بينا. طب يا شباب احنا هنبدا كده تسخين في الاول. كابتن حمدي كده هيقول لنا نسخن ازاي. اوكي يا شباب، راح نبدا ايشوفمون عادي بسيط على الاخر. عندنا دامبلز، عندنا الباند الاستيك. راح نبدا تمرين يعني لاتيرال رايزز. راح نشغل. اوكي هذين نقصوها من بعدها. يعني حاول تنزل بالتونسي شويه وتعلى بالمصري. راح نشغل يعني المفاصل تبعنا، اكتيفيت ماسلز، وبعدين نروح مع حسام نبدا التمرين يعني ان شاء الله. تمرين بادي بيلدينج. حاول شير ماي سيكرتس. يلا جو. طيب شباب،
راح تكون تمرينة اليوم تمرينة أسطورية، حاولوا تستنفعوا منها. إنه بودي بيلدينج از ماي سيكريتس، هو اللي بيتميز فيه يعني. لما تكون متميز في البودي بيلدينج ويكون عمرك صغير، مش يعني فقط جينات، بتكون عندك باي اوكي، تكون عندك a good knowledge في البودي بيلدينج، تكون النتيجة تعمل ناتشورال بودي بدون ما تستحق يعني ستيرويد، فاهم؟ اوكي. تسخين. شغل تكيس. شوف انا في العاده بعمل روتيت الكف سخنه شويه الجوينت بتاعي لانه كنت تعبانه شوي. ان شاء الله بتكون حصه اسطوريه اليوم. اوكي عملنا ارم روتيشن فرونت اند باك. اوكي شباب نرجع كلوز، سخن شوية تشست. all good. هو مش بالتمرينة هذه بس راح تكون يعني in a good shape وراح تعمل جسم كويس، لازم تكون عامل دايت. الدايت يكون على حسب انت هدفك ايه. انا الفترة دي قاعد اتضخم يعني بالكينج فيس، لازم تكون تعمل بالكينج فيس حتى تكبر. مش حتكبر يعني بدون بالكينج فيس، ما اقولكش انه تعمل ديرتي بالك، لا تكون كلين بالك. وزع المعلومات على الفيديو كابتن حسام، ما تحشرش الناس المعلومات كلها في اول الفيديو. لا عادي كثير معلومات فيه. الهوك يا صاحبي عشان الناس تكمل. طيب تكون المعلومات ان شاء الله قايمه، بس لازم تعمل بالك، ما ديرتي بالك، تعمل بالك نظيف. نحن بنسميه بالك، بس هو بتحاول انه مش بتزيد وزن بس، لا بتزيد كواليتي مصر. فاهمين؟ يعني دلوقتي انا وزني 117، بدأت في البالك نسبة الدهون 6%. اوكي؟ تست وكان وزني 103. به شباب يعني زودت وزن بيكون فيه نسبة دهون، بيكون فيه عضل الاثنين. اسمع النصائح، اسمع النصائح ذهبية راهو خويا النصائح هذوما. به هكا نكونوا كملنا ليشوفمون، كملنا الورم اب، بس بنزود معاه شوية مش بنستحق كارديو في الأول. دائما الاكسرسايز الأول يعني فيرست سيت تكون تسخين أوزان خفيفة من أول تمرين حتى الثانية، يعني نجم داخل الثانية، بعدين تخش بعد تدخل على طول يعني تحمل أوزان فيه. يلا نبدأ يا شباب. طيب شباب الفيرست سيت راح تكون يعني جلسة تسخين. ليش نسميها جلسة تسخين؟ اسمعوا فيها عادي خد شوية. اوكي الدنيا زحمة. طيب لأنه في شوية ضوضاء جنبنا. أول حاجة نعمل فيرست سيت تكون تسخين، أول جلسة تكون فيها تسخين. ليش تسخين؟ لأنه عضلة التشيست ما صارش فيها تحريض العضلة كانت نايمة. أنا عندي يومين ما اتمرنتش. أول سيت حتكون تسخين، وزن خفيف زي ما تشوفوا 10 كيلو بس عادي. فيرست سيت مش هنحسبها أصلا، احنا بنعمل 3 سيتس، ولو حتى عملنا 2 سيتس وكانت فيها الانتنسيتي عالية نحاول أعربها شوية اللغة. لو عملنا جلستين يعني وكانت فيها شدة عالية على العضلة يعني صار اكتيفيشن العضلة وصار تحط ضغط على العضلة. لما تحط ضغط على العضلة المايكرو ديشرو راح يحصل، راح يصير يعني في تقطيع في الفايبرز على العضلة، وهذا هو اللي نحن نعمل له تارجت. هذا هدفنا من التمرين، مش حنبني عضل في التمرين، لا هندخل نحط ضغط على العضلة it hurts يعني العضلة تصير مضرورة، تتضرر العضلة دي. لما نرجع للبيت وبناكل وننام يصير ريكفري العضلة دي، بتزيد الألياف العضلية والتقطعات اللي تصير في العضلة الصغيرة دي المايكرو دي ما نشوفهاش احنا، بس هي بتصير لما تتمرن. اوكي لازم انت في كل ست بتحاول توصل كلوز تو الفيلير، يعني قريب من الفشل العضلي مش الفشل العضلي. ليش؟ لانه نحن تمرين اليوم حتكون ميكس بين البودي بيلدينج وبين الكروسفيت، تمام؟ يعني نحاول نكون قريب من الفشل العضلي ونخلي يعني ريبس اللي هو في دماغنا لما بنلعب وصلنا للعدة مثلا العدة 10 بنحاول لي عدة واحدة بس يعني. اوكي ريبس ان ريزيرف نسميها نحن ار اي ار. الار اي ار دي بنحاول نخلي عدة واحدة بس. اوكي يعني الاول تسخينة نحاول نعملها تل فيلير،
يصير عندك يعني جود بامب الاول، والبلاد بريشر مش البلاد بريشر يعني ضغط الدم بيروح للتشست. اوكي بلاد فلو. ليتس جو. ستارت. اول حاجه لازم تعمل ارش. الارش هو ايه؟ انت العمود الفقري بتاعك بتحاول تعمل له ارش. تمام؟ ده العمود الفقري، انا عملت له ارش، بنزل الجلوت تبعي. اوكي في ارش. الكلافيجول بتاعي مسكرين يعني داخلين الداخل مش اللي بره، لا شفت مش الكلافيجول سوري، السكابيولا بتاعي بيتسكر، بعمل ارش بخلي كده مكان سبيس. بعدين في البوزيتيف رينج اوف موشن وانا بدفع يعني ده البوزيتيف، لانه ايش؟ مستوى الجاذبيه بيكون مستوى ايجابي، يعني بوزيتيف رينج اوف موشن. دفعت بسرعه اكسبلوزيف وانزل 1 2 3، ده اسمه تايم اندر تنشن. لما بلعب تايم اندر تنشن بتكون العضله اندر تنشن في الوقت ده، في الثلاث ثواني وانا نازل هنا. اوكي عملت كونتراكشن للعضله، يعني عملت كونتراكشن يعني خلاص صار اكتيفيشن العضله، هنا كونتراكتد العضله، وانا نازل وانا بعمل ستريتش العضله بخليها 3 سكندز. ليش؟ بخلي الانتنسيتي التايم اللي هو العضله فيه تكون اندر تنشن بخليه اطول، بيصير اكثر اند مور اكتيفيشن للعضله. تمام؟ ندفع وننزل 1 2 3 بتكون اكسبلوزيف، ونخلي نحافظ على الارش يعني 1 2 3 اند جو اكسبلوزيف حتى يصير هناك بلاد فلو في التشست بتاعنا. اوكي اصلا من 5 عدات الاولى حتى لو كان الوزن خفيف نحن بنحاول في التايم اندر تنشن يعني في الوقت في المستوى الجاذبي للجاذبيه. انت دفعت الوزن ده المستوى الايجابي للجاذبيه، لو سبت الوزن حينزل لحاله، ده النيجاتيف المستوى السلبي. انت في المستوى السلبي بتحاول تخلي التشست بتاعك اندر تنشن. اوكي بوش اند جو 1 2 3 اند بوش. هنا السيكريتس بتاعتنا حسام مش هيبطل يا جدعان. بنحاول تو شير ات. بردنا طولنا شباب. عليكم شويه خلاص، يلا خلي الشباب يتمرن. جو. الله برافو اخوي برافو، درس. شفت كيف يكون الويت كنترول، يعني يكون متحكم في الوزن، مش هيلعب بسرعه الوزن. تمام؟ يكون متحكم في الوزن. البريذنج بتاعه تكون مع التمرين يعني في البوش بيسحب النفس وهو نازل يخرج نفسه. اوكي شباب؟ فيري جود. شفت كيف؟ طيب بيحاول يسرع شوي لانه معناش وقت، we have short of time، بس هو في العاده راح يلعب تايم اندر تنشن. تمام؟ ما تلعبوش زيه لانه هو كده بيسرع شوي. تمام؟ فيري جود. باهي شباب، نحكي على غلطه يتيحوا فيها برشا ناس، اللي هي بعد ما يعمل التسخين في الاكسرسايز الاول او حتى الثاني يظل كل اكسرسايز يعمل تسخين، يظل كل اكسرسايز خلص. اذا بديت من الاول سويت التسخين خلاص، الاكسرسايز الثالث والرابع بتخش على طول في الشارج تبعك، يعني في الوزن تبعك اللي اشتغلت به يعني اخر سيشن عندك. فاهم كيف؟ يلا بسم الله. كابتن حسام، عايزينك تقول لنا ليه اخترت التمرين ده نبدا بيه اول حاجه في الابر بادي. في الابر بادي. طيب التشيست هو يعني عضله كبيره يستحق انه نبداها بكومباوند اكسرسايز. اوكي تمام؟ نحن ما رحناش للبنش بريس ولا رحنا للماشين تشيست بريس، رحنا للماشين تشيست بريس بس هي بتكون اكثر رايحه للفري ويتس، مفيش كيبل مفيش بكره يعني بتخلي تنشن متواصل العضله. ليش؟ لانه بدنا لما بنعمل كنترول للويت بنحاول نتحكم في الويت بنشغل معاه عضلات داخليه. اوكي؟ نحاول نستنفع من الاكسرسايز ونشغل معها التراي والفرونت دلتويد، يعني نشغل الترايسبس والكتف الامامي والتشيست. في الاكسرسايز هذا بيكون اذا كان فري ويتس يعني بيكون احسن من انه يكون ماشين. ليش؟ لانه الفري ويتس لما بتكون تعمل كنترول للويتس بتشغل معاها عضلات ثانيه وتشغل معاها حتى الاربطه بتاعك والجوينتس بتاعك تصير اقوى. لو لعبت ماشين الماشين حتكون سهله على الجوينتس بتاعك ومش حتستنفع تقوي الجوينتس بتاعك. تمام؟ احنا بنحاول نستنفع انه نبني عضلات من الهايبرتروفي ونستنفع انه نقوي المفاصل تبعنا والاربطه تبعنا. تمام؟ جود. طيب عملنا اول ست تسخين، يعني الثانيه مش حنزود وزن كثير يعني، بس حنزود 70% من 1 ريب ماكس بتاعنا، يعني حنحط 70% من الوزن الاجمالي اللي انا دفعته اللي انا بدفعه. يعني في العاده مثلا اذا انا بدفع 60 كيلو هنا بحط منه 70 كيلو. تمام؟ يعني بحط منه 40 35 كيلو. فدي هي اللي حتنحسب فيرست سيت. الاولى كانت جلسه تسخين. تمام شباب؟ نزود 20 كيلو يعني عندنا 30 كيلو.
دي هي اول جلسه. الاولى اللي لعبناها كانت تسخين. طيب شباب، نعمل الارش بتاعنا، السكابيلا بتاعنا مسكر يعني قريب من بعض. بعدين نخلي رجولنا بريست بالارض، لان الرجول بتعطيك سترينث. ندفع، ما نطلعش رجولي كده، ده غلط. بخلي رجولي هنا، بنحاول نساعد بيها رجولي شويه زي ما قلنا. ندفع في 1 سكند، في ثانيه، وننزل في 3 ثواني. ليش؟ بتكون العضله اندر تنشن. العدات راح تكون حسب انا الانرجي اللي عندي، وحسب الاسبوع اللي فات كم عملت من عده. مثلا اذا عملت الاسبوع اللي فات 10 عدات بالوزن نفسه، بحاول اجيب 11 عده الاسبوع هذا بالوزن نفسه. يعني كل اسبوع راح ازود الوزن. اوكي، راح العب 3 جلسات بنفس الوزن. ليش؟ لانه انا بحسب الاوزان من اسبوع لاسبوع، اوزان وعدات الاثنين. مثلا الاسبوع اللي فات عملت 10 عدات بالوزن 30 كيلو، الاسبوع هذا حاعمل 11 عده ولا 12 عده. اوكي، ده اسمه البروجريسيف اوفرلود. لازم تتطور في اوزانك كل اسبوع. لو ما تطورتش انا في الوزن وزودت الوزن مثلا، وعملت الاسبوع اللي فات بنفس الوزن هذا عملت بيه 10 عدات، والاسبوع هذا زودت الوزن 35 مثلا، بحاول اجيب بيه نفس الشيء 10 عدات. ده يدل انه انت صارت عندك مور فايبرز، صارت عندك الياف عضليه اكبر، وصارت العضله اكبر وصارت اقوى. معدل القوه في العضله هو اللي بيحكم اذا انت زدت الياف عضليه ولا ما زدتش. اوكي، نحن التارجت بتاعنا هايبرتروفي مش سترينث. يعني بنحاول نكبر العضله ونزود الياف عضليه بالهايبرتروفي. تمام، خلاص. استنى بقى يا كابتن حسام، شو عايزين نتكلم. قول يا كابتن حمدي، كنت بتقول ايه؟ الاكسرسايز هذا مثلا اذا يعني زميلك اللي تشتغل معاه، احكي مصري يعني، فاهم؟ ماشي. زميلك اللي تشتغل معاه ما تقدر تساعده يعني في الجريب، يعني فاهم كيف؟ اوكي، ملهاش هذه- مالك انك تعرف تسبوت. سبوت صحيح. اوكي. لانها صعب انك تعمل سبوت لزميلك يعني، صح، فاهم كيف؟ ان الوضع الوحيد اللي هتعرف فيه سبوت هيبقى مريب جدا. طيب كابتن حسام هنتمرن يا كابتن حسام ولا مش هنتمرن؟ خلاص يلا تفضلوا. يعني Take your time, take your time. 3 seconds في النيجاتيف range of motion. انزل 3 ثواني. 1 2 3. Push explosive. 1 second. Very good. Very good. 3 2 1 push. كمل 4 عدات يلا. 2 1 and push. لا take your time. 3 2 1 go push. Very good. 3 2 1 push. 2 more. 1 2 3 and push. Very good. 1 2 3 and push. هيحس بنفسك دلوقتي. ايه رايك؟ شفت البامب؟ يلا حمد. ليتس جو كابتن حمدي. push in 1 second وارجع 1 2 3. push 1 2 3. دايما breathe وخلي الارش موجود. 1 2 3 and push. very good. هتحسوا بالفرق الشباب اليوم. push take your time حمدي. 1 2 3 push. 1 2 3. حمدي بسرعة شوي. push. الوزن شوي بيتحداه لانه هو يعني اقل فينا وزن واحد. push 1 second. 1 2 3. ادفع. very good. breathe. خلاص اموره طيبه ما كابتن شاء الله. حسام are we going for a heavy set or not؟ نو بنحاول نخلي الوزن نفسه نفسه هو ونفس العدات برضه. أوكي. الاسبوع الجاي راح نزود وزن، فسرت لهم في الفيديو. خلاص، فاحنا مش هنصور بقى اخر ست دي، هنصور بعد كده على طول اكسرسايز التاني. هنزيد 2 سيتس بنفس الوزن نفس العدات. اوكي، عملنا 12 عده في الاول، هنلعب الثانيه 12 والثالثه 12. بعدين بنتعدى للسكند اكسرسايز، هنلعب فيه ظهر. هتكون الفيرست سيت تسخين لانه الظهر ما عملناش اكتيفيشن. عملنا اكتيفيشن اوكي، بس اكتيفيشن خفيف. نعمل اكتيفيشن للظهر، بعدين نلعب الست تكون فيها 3 سيتس. اوكي، نلعب الاكسرسايز تكون فيه 3 سيتس بس. شباب حطوا لنا في الكومنتس شو الفرق ما بين نوترال جريب والبرونيتد جريب هذي. طيب شباب، كابتن حمدي سأل سؤال اللي هو الفرق بين النيوترال جريب والسوبينيتد جريب. هو في فرق بس سألناكم احنا، هنزل لكم بعدين تكتبوا لنا في الكومنتس what is the difference between the supinated grip and the natural grip. اوكي شباب؟ طبعا هذا شيء اساسي في الجيم. خلاص شباب كملنا نظام. التمرين. first exercise is already كملناه. عملنا 1 first set كان تسخين، والثلاثة الباقيين كانوا working set. اوكي، 1 warm up set و 3 working set. الحين نعدي للظهر. تمام، لما لعبنا تشيست شغلنا تراي وشغلنا مع فرونت دلتويد. الحين عبارة ضربنا عصفورين بحجر. بنروح نلعب تمرين صدر، تمرين ظهر سوري.
ليتس جو. تمرين الظهر اولسو راح يكون مش حيكون ايزوليشن، حيكون تمرين كومباوند اكسرسايز. ليش؟ لانه بدنا نشغل اكثر من عضله از ستارتر في الظهر. تمام؟ اوريدي كل الناس عارفه انه راح يكون روز، بس مش عارفين لو لعبنا الماشين ولا لو لعبنا روز بالباربل. الباربل روز مش حنلعبها. ليش؟ لانه اذا كان عندك مشكل في القطنيه حيصير عندك الام، وانا عندي المشكله هذا في القطنيه. تمام؟ عندي لور باك ضعيف شويه، راح نروح نلعبها ماشين. والماشين هي هاكا البيج ماما من غادي. اتصنعت لتساعد الناس بيج ماما قاعده تتمرن انجري، يعني لتحمي انفسها من الانجري. تمام؟ نزل الكرسي، لازم يكون ايدك لما تفردها تكون عامل، شوف لما تفرد ايدك تكون اوريدي عامل ستريتش للمص. تمام؟ يعني انت توخر الباد دي لورا وتكون عامل ستريتش لما تاخذ الهاندل. اول ست ترجع شويه لورا، صدرك لقدام، تسحب. اوكي، لما تسحب مرافقك ما تكونش هنا، لا اوكي، بتكون تحت شويه، يعني عادي في النيوترال. تمام؟ نفس الشيء تايم اندر تنشن. لما نسحب في 1 سكند وانت راجع ترجع 3 سكندز. ليتس سي، اسحب 1 سكند تعمل كونتراكشن للمسلز تاع الباك، ترجع 1 2 3. تمام؟ لعبنا الحين اول ست لفوق، لعبناها الرو لفوق. اوكي، والتمرينه دي هي نفسها اللي بالباربل، بس دي بتكون فيكست اكثر، بتكون كنترول اكثر، يعني الاكتيفيشن راح يصير مور. تمام؟ نسحب من 1 سكند، نرجع 1 2 3 ونعمل ستريتش للمصل. 1 1 2 3 الفيلي. تمام؟ بس خليه يلعب شغل. يلا برو، كيفك برو؟ الحمد لله. نايس بايس. لما شفتوا اشخونه فيري جود تكنيك بروفيشنال. يرجع 1 2 3 يسحب اكسبوزيف 1 سكند، سرع في السحب شوي. هوب فيري جود، احسنت. 3 2 1 اند بول. كده تربح وقت وتربح مور اكتيفيشن للمصل، يعني حتخلي المصل اندر تنشن المده اطول. فاهمين؟ المصل متى بتكون اندر تنشن؟ في النيجاتيف رينج اوف موشن. يعني هو ده الباك لما انت راجع، انت عملت كونتراكشن للمصل، بس وانت راجع بيرجع العضلات ترجع في شكلها العادي، وهي راجعه للشكل العادي بتاعتها بنطول في الوقت بتاعها. اوكي، شوفوا كابتن حمدي كيف يلعب. رجولك فوق حمدي. اوكي فيري جود. زي ما تشوفوا اجبد بسرعه. ايمن سيتي انديجو. اوه نحكي شويه نيجيري. من الشباب حمدي اجبد بسرعه، ركزوا بسرعه على ستريتشنج. بسرعه يا حمدي. فاهمين كيف؟ حمدي شويه الوزن مختلف عليه لانه احنا اكثر منه وزن، بس عادي بالمانج. فيري جود. بس الاحسن انه تطلع رجولك لفوق، تكون يعني فيكست مع الماشين. حلو التكنيك، حلو ما شاء الله. التكنيك ما شاء الله عليه حسن. ليش الماشين؟ انا شوف شباب ساعات بنفضل Full الماشين range of motion. ليش؟ لانه الماشين انت بتصير بارت اوف ات. لما هو قاعد على الماشين في علم الحركه هو صار من الماشين، صار عباره لاصق للماشين. ليش؟ برافو لانه برافو الماشين مصنوعه لتكون كنترول وتشغل المسرح. شفتوا كيف حسن ما شاء الله؟ نكمل التو سيتس لحالنا لانه راح تكون فيها مور انتنسيتي، بس نفس العدات. السيتس الثانيه والثالثه، الثري سيتس يعني ثلاث جلسات اللي هي وركينج سيت احنا نلعب فيها تكون بنفس الوزن، بس العدات اللي هي تغيرت. الاسبوع الفارط عملت 10 عدات في نفس الماشين، ولا حاجه اكسرسايز. تمام؟ في نفس الحركه مش حتى الاكسرسايز. لو لعبت بالبربل بنفس الوزن حتكون نفس الحركه. اوكي شباب؟
الاسبوع هذا راح اعمل 12 يعني 12 عدة. الاسبوع اللي فات عملت 10 بنفس الوزن، الاسبوع هذا زدت عدات. ليش؟ لانه ما اظن راح ازيد الوزن. تمام. الاسبوع الجاي ممكن ازود الوزن وبلعب 12 عدة. تمام. يعني تختلف يا اوزان يا اعداد يا تايم اندر تنشن. مثلا لو لعبت الاسبوع الفارط 3 سكندز وانا راجع، يعني 3 سكندز في النيجاتيف رينج اوف موشن، الاسبوع هذا ممكن نلعب بنفس الوزن نفس العداد، بس شوف راح شو اعمل ايه؟ راح اطول في النيجاتيف رينج اوف موشن. يعني بتكون البروجريسيف اوفرلود يا يكون وقت اندر تنشن يعني العضله تحت التنشن، يا يكون عدات زادت، يا يكون وزن زاد. تمام. ممكن تعمل بروجريسيف في 3 حاجات مش فقط في الاوزان. دي المعلومه اللي كانت الناس بتشاركها، وهي مش غلط بالصح، بس عندك بديل. لو ما زودتش في الوزن الاسبوع هذا، ما زودتش في الوزن، ممكن تزود الوقت اللي انت العضله تكون فيه اندر تنشن يعني في النيجاتيف رينج اوف موشن، والا ممكن تزود العدات. يعني مش فقط انه تزود الوزن كل اسبوع ده يدل انه انت عملت بروجريسيف اوفرلود، لا. ممكن انت لو الوزن هذا يكون صعب عليك الاسبوع هذا، زودت فيه تايم اندر تنشن والا زودت فيه العدات. تمام. لو كان الوزن زودت في الوزن الاسبوع هذا عملت بروجريس اوفرلود، لو ما زودتش في الوزن وزودت في العدات عملت بروجريس اوفرلود برضه، حتى لو كان نفس الوزن. لو زودت في التايم اندر تنشن وما زودتش الوزن بتاع الاسبوع اللي فات ده يتسمى ايضا بروجريس اوفرلود. تمام شباب. بعد كده راح نرجع، مش راح نرجع للتشيست، عملنا 1 تشيست 1 باك. الحين زي ما قلنا راح نعمل كومبينيشن ما بين البوش والبول. تمام. راح نلعب لاترال ريزز. ليش؟ لانه طبيعة الانسان بيكون عنده بوينت اوف ويكنس، يعني اللاترال دلتويد بيكون فيه ضعف. تمام. يعني الكتف الجانبي بيكون فيه ضعف عند معظم الناس. نحن نعمل ايه؟ لعبنا صدر ولعبنا ظهر، شغلنا الكتف الامامي والكتف الخلفي في الصدر وفي الظهر، ما شغلناش اللاترال لما لعبنا الظهر والصدر. تمام. نحن نعمل ايه؟ نشغله الحين لحاله ايزوليشن، بعدين نرجع نلعب باي وتراي، ونكون كده خلصنا التمرين. تمام. 2 كومباوند اكسرسايزز شغلنا فيها، يعني نربح الوقت ونربح تمرينه شغلنا فيها الابر بادي كامل والامور طيبه ان شاء الله. تمام. بس التمرينتين لازم تلعبهم هاي انتنسيتي، وزن بيكون عالي شويه، تلعبهم كلوز الفيلير والا كلوز انف الفيلير، بتخلي يعني 1 ريب ان ريزيرف، يعني 1 اي ار 1 ار اي ار. اوكي تمام. ليتس جو. لاترال ريز بس بطريقه ماي كريشن، يعني انا صنعتها. تمام. وتكون فيها ايدينا وراء جسمنا. راح اوريكم كيف. دايما always keep hydration yourself. تمام شباب. راح اوريكم كيف راح تكون التكنيك. الوزن راح يكون خفيف 10 كيلو يعني، بس التمرينه راح تكون نار. نرجع شويه. طيب. ودايما رجعوا الاوزان بليز، لانه الناس بتتعب فيها. في ناس بترجع اوزان هنا بالجيم، وفي ناس ما ترجعش، موستلي ما يرجعوش الاوزان بتاعتهم. تمام. نحن بنحط الكرسي مش 45 درجه، لا ده مش 45، ده ممكن 80 85، لو طلعته حيكون 90 درجه. تمام. يلا اوريكم. هتكون الوزن راح يكون خفيف زي ما شفتوا، ظهري حيكون على الكرسي وايديا ورا جسمي. تمام. لو لعبت لاترال ايديا من هنا اوكي صح، بس هنا راح يصير اكتيفيشن مور وايزوليشن مور للكتف. تمام. نطلع دائما يكون ظهر راسي على الباد. ليش؟ لانه العمود الفقري لازم يكون مستوي يعني. تمام. لما بخلي راسي على الباد وظهري على الباد يعني على الكرسي، راح يكون العمود الفقري مستوي مسطره يعني. تمام. نطلع 1 سكند وننزل 1 2 3، نطلع ننزل 1 2 3. مور اكتيفيشن للفرونت دلتويد واللاترال دلتويد، يعني شغلنا الكتف الامامي شويه والكتف اللاترال الجانبي اكثر شوي. ايزوليشن مور، بس لازم تلعبها كنترول، حتى لو كان الوزن خفيف راح يكون تشالنجينج شويه. تمام شباب. نطلع ننزل 1 2 3، ونخلي lateral raise، يعني نخلي lateral deltoid under tension تحت الضغط. نخلي كتف جانبي تحت الضغط 1 2 3. هنا يكون الكتف تحت الضغط، هنا الكتف عامل كونتراكشن وانا نازل 1 2 3. ده اسمه نيجاتيف رينج اوف موشن، لما العضله ترجع للشكل العادي بتاعتها. الحين العضله عملت كونتراكشن تقلصت، وانا راجع راح ترجع للشكل العادي بتاعتها. نخليها في وقت اطول. ليش؟ تكون العضله تحت الضغط اندر تنشن يعني. اوكي. وهذا ساينس بيست، مش فقط كلام انا صنعته ولا لا. لما تكون عضله تحت الضغط اكثر، البناء العضلي للهايبرتروفي راح يكون تارجتد اكثر، البناء العضلي راح يكون احسن. تمام. راح يلعب الحين كابتن حمدي، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا. دي معلومات قيمه جدا، وجربوها راح تعمل وراح تشوف الاختلاف فيها. باهي شباب، باش نربحوا الوقت نشتغلوا انا وحسن the same time.
هوب. راسك على الباد الاثنين. اي بالضبط. راسك على الباد حسن، خليه على الباد. خلي العمود الفقري كله على الباد. نفس الشيء حمدي. الشباب سافرينج من الاكسرسايز صعب شويه. كمل. لا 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 كمل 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 حمدي. اتس اوكي اتس اوكي. لا لا كمل شباب شباب. حلو حلو جدا. الجوينت نفسه اتس اوكي. مش حيضر الجوينت. وزن خفيف، تلعبه كنترولد، تخلي ظهرك كله على البنش، مفيش يعني ريسك. جرب اتس اوكي يعني راح يكون تشالنجينج شويه بس العبه راح تحس فرق في هو في حلو البامب. بس راح طلع هذه شوي. لا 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 خليه نفس الشيء. بس انت ليه عامل اللي تكون يديك ورا جسمك. تمام فهمت؟ هو نفس الشيء مفيش فرق. لو لعبته بالكيبل ويديك ورا جسمك نفس الشيء، هو نفسه في البنش. كيبل مش بكون مايل كده. اتس اوكي. اكسرسايز جديد راح تتعود عليه. العب 10 ريبيتيشن وتنفس فيها وراح تشوف الفرق لما تقوم وراح تشوف البامب خرافيه. كمل يلا. الاكسرسايز جديد شويه على الشباب بس راح يكون المنفعه منه كبيره جدا. وزن خفيف بس الشباب بيسافر يعني لانه الاكسرسايز بيعمل تارجت الايزوليشن كبيره قوي. ها لما طلعت البنش اكثر بس شوي. ايه رايك في البامب؟ وزن خفيف عادي. جيد عليك. خلاص عملت بامب خرافيه حسن. امور طيبه. طيب بس انا الجوينت شويه وجعني. الجوينت شويه وجعك. لازم تقوي في الجوينت يعني ما حسيتش قوي باللاترال دلتويد قد ما حسيت ان الجوينت هو اللي شويه شدت. شويه حسيت ان مش مرتاح يعني. بس طبيعي راح يكون مش مرتاح لانه الاكسرسايز جديد على الجوينت وجسمك مش متعود على الاكسرسايز يعني فاهم؟ مش عارف الاكسرسايز جديد عليه شويه بس لو اتعودت على الاكسرسايز هو نفس العشرة عادي اتس اوكي. تمام هوريكم كيف ما تضرش الجوينت بتاعتك ومش حيصير عندك وجع. طيب الشباب بيطلع جانبي. تمام انا ما اطلعش جانبي، بحاول اطلع في الوسط وننزل. مفيش وجع في الجوينت، الامور طيبه واللاترال شغال 100%. ده مش تشغيل يعني ايزوليشن 80% ولا 70%، يعني مش 80 ولا 70% حيصير ايزوليشن لللاترال. الكتف الجانبي راح يصير 100% ايزوليشن. يعني انت مش بطلع مع الانكلاينيشن بتاع جسمك بالضبط. اصلا احسن من انت بتطلع لقدام اكتر شويه. هو فسرته ده قدام اكتر شويه يعني مش هطلع كده لا، ده حيصير في وجع على الجوينت. انا اطلع قدام شويه. ماشي تمام بس ميك سنس. ماشي هنا ايزوليشن 100% لللاترال دلتويد، يعني حيصير عزل الكتف الجانبي لحاله، حتى الكتف الامامي مش حيشتغل معاه كتير. اوكي لما نطلع ما نطلعش ان اللاترال واي، يعني ما نطلعش كده لا، هنطلع اقرب شويه من اور بادي، اقرب شويه من جسمنا، من الجثه بتاعتنا يعني اقرب هنا ونطلع. تمام راح يصير ايزوليشن خرافي لللاترال. هو نفسه التمرين لو لعبته بالكيبل ايدك ورا جسمك، بس هنا راح تكون مرتاح اكثر. تمام زي ما شفتوا الحين حسن راح يحس باللاترال عنده منتفخ مفشوخ بالمصري. ناو اتس واي بيتر. لانه ما فسرتش في الاول انه لازم تكون مش لاترال اقرب لجسمك بالضبط. شفتوا كيف ايده الدمبل بيكون قريب يعني من جسمه، هيحس باللاترال عنده شغال قوي يعني. الايزوليشن راح يكون 100% وتشالنجينج لانه الاكسرسايز جديد عليه مش متعود عليه. كمل. لا تيك يور تايم تيك يور تايم. حلو جدا. ايه ايه رايك؟ شد واي بيتر. شد اقعد شويه اثبت، اقعد هناك نفس بريث. فيري جود. كمل 30 سكندز. طيب حلو. فيري جود حمدي فيري جود. خلاص ايه رايك؟ حلوه. ايه رايك في حلو. البامب؟ كده ظبطت. ظبطت يا حمدي صح؟ احسن من الست الاولانيه كانت اي لانه لعب صعيبه كتير. الاول في صعوبه اي في الجوينت بس عدلناها والحمد لله صارت أمور احسن طيبة. كثير يعني. تمام الحين راح نلعب باي وتراي. الباي والتراي مش راح تكون ايزوليشن اكسرسايز، راح تكون
مرافقي يعني مع جسمي، مش هلعبها ان فرونت، مش هلعبها ورا، مرافقي هتكون مع جسمي. اشغل اللونج والشورت هيد الاثنين مع بعض، وشغل بريكيلس يعني حتى الفرونت هتشتغل. نلعبها النيوترال، نلعب في ناترال واي وننزل عادي اكسرسايز، وتراي نفس الشيء اكستنشن ونرجع بدون فلسفه بدون تضييع وقت. يعني دول ممكن 5 تمارين لعبت فيهم ابر بادي، كانت شده عاليه، شغلت المسل وعملت ايزوليشن للمسلز حتى لو كان كومباوند اكسرسايز، شغلت العضلات بطريقه سمارتلي، ربحت الوقت وربحت تمرينه شغلت فيها الابر بادي كله. يعني ضربت مش عصفورين بس، ضربت 5 عصافير بحجر واحد. تمام، ليتس جو. ليتس جو. طلعت الاثنين مع بعض. ليش؟ لانه لو لعبت كل واحده على حده راح اخسر وقت. انا بحاول لانه انا ترينر بحاول اربح الوقت. يعني التمرين راح تكون نص ساعه وراح تكون افضل من انه تمرينه تكون من ساعتين 3 ساعات. في ناس تقعد ساعتين في الجيم، لا حتكون نص ساعه تمرينه لعبت فيها ابر بادي كامل وشغلت العضلات احسن من اللي يقعد ساعتين و3 ساعات في الجيم. وقت الراحه ما حكيناش عليه، بس شو راح تكون بتوين افري سيت، بتكون ما بين يعني كل جلسه راح يكون وقت الراحه على حسب تعبك انت. لو لعبت يعني بشده عاليه في تمرين الظهر والصدر راح تكون ما بين كل جلسه وجلسه الوقت راح يكون 1 minute 1 minute 30 seconds، يعني دقيقه ونص، من دقيقه دقيقه ونص وقت الراحه. بتوين افري اكسرسايز يعني ما بين كل اكسرسايز مش ما بين افري سيت راح يكون وقت الراحه من 3 minutes ل 5 minutes. نحن بدنا نرتاح بس في الفيديو مش حيظهر لكم. تمام، راح نلعب بالاثنين مع بعض نربح الوقت. لو لعبت كل واحده على حده ما شاء الله ما شاء الله. لو لعبت كل واحده على حده راح اخسر وقت. لا انا اعمل ايه؟ كنترول، واخلي مرافقي كنترول، اعمل ادور يعني روتيشن للدمبل اطلع زي ما تشوفوا هناك في المرئات، صور لهم الشيب، خلينا الايجو يطلع شويه. تمام، الاكتاف عامله بامب باللاترال اكسرسايز، كتف الجانبي يعني عامل بامب. نطلع اوكي، ننزل 3 سكندز، نطلع 1 سكند، نفس الشيء. شفت ده؟ انت مش عامل كونتراكشن للمصل، اوكي المصل عامله كونتراكشن من هنا، خلاص صار كونتراكشن، اتقلصت العضله وانا نازل لترجع للشكل العادي بتاعتها، اخليها اندر تنشن. ما بديش اطلع لهنا، لو طلعت لهنا راح يصير في روتيشن بالقلبو بتاعك. اوكي شوف، لو طلعت لهنا القلبو بتاعي راح يقدم، لا انا بدي يكون هنا، انزل. تمام، طلعت عملت كونتراكشن للمصل، ارجع. تمام شباب، يلا كابتن حسن العب معنا. يعني تيل فيلير 2 سيتس تيل فيلير شباب. اوكي، يعني جلستين للفشل العضلي، لانه الباي عندي اوفر ديفلوبد. اوكي بلعبها بس مش بلعبها كثير، ما بلعبش ايزوليشن اكسرسايزز. نفس الشيء الشباب بتكون عندهم الباي يعني كبيره ما شاء الله زي ما تشوفوا. نلعب لها تمرينه واحده، نحاول نحافظ على البوينت اوف سترينث، نحاول نحافظ على نقاط القوه عندنا، ونقاط الضعف هي اللي بنعمل لها ايزوليشن اكسرسايز. زي اللاترال دلتويد زي ما قلت انا عندي فيه مشكله نلعبه ايزوليشن. تمام، بس العضلات تكون بوينت اوف ويكنس عندك خلاص عامله تطور، مش هتلعب لها ايزوليشن اكسرسايز، ممكن تلعب لها 1 بس تمرينه واحده. بس لو كانت هي مطوره تحاول تحافظ عليها، تلعب لها كومباوند اكسرسايز وتنفع العضلات الاخرى. وانا افضل تلعب فري ويتس وماشينز الاثنين، لانه الفري ويتس بتنفعك وتنفع الجوينتس بتاعك، تكون عندك قوه في الجوينتس بتاعك، والماشينز تنفعك انه تكون سكيورتي اكثر، ما تعملش انجريز، ما تعملش اصابات. بحكي كثير بس بحاول انفعكم في الفيديو. زي ما تشوفوا الشباب ما شاء الله دبابات ان شاء الله. بعدين بنسالهم على رايهم في الحصه كيف كانت، ولا بنسالهم الحين كيف كان رايكم. ندور الكاميرا. اذا احكي بعدي لا قرب للحين يا شباب والله البامب هايل بصراحه. يعني انا يعني لو انت هترجع للموضوع ما تمرناش تمارين كتير. معظم الناس بيقول لك يعني لازم اللي هو تاخد 600,000 تمرين عشان خاطر اطلع فيه بامب واحس ان انا اتمرنت. مش لازم خالص خالص. التمرينه بجد لو كان الافشنسي بتاعتها عاليه، بتعرف تتمرن صح، بتعرف توصل الدم صح للعضله، وتعرف تفلي العضله كويس، مش لازم تاخد تمارين كتير، خصوصا لو انت بتتمرن بالاسلوب اللي كابتن حسام النهارده بيمرنا بيه، ان احنا بنتمرن ابر بادي. لو انت هتاخد الشيست هتاخد 4-5 تمارين، والظهر هتوصل ايه؟ تتمرن 4-5 ساعات بالضبط، فمش منطقي يعني، مش اوفر منطقي تريننج يعني بالظبط. فيعني خلي بالكم من الجزئيه دي، عشان في ناس بتفتكر السورنس اللي بيحصل اللي هو اصلا ماسل فاتيج مش ماسل فيلير، بتفتكر ان دي حاجه حلوه خالص. مش حاجه حلوه، انت هتطول عمليه الريكفري وهتطول هتخلي موضوع الاصابات بيجي لك على طول باستمرار، ودي مش حاجه كويسه. بالظبط. ستي سيف. استنى، يعني شوف انت بدك تلعب العضله اللي هي قلنا فيها ضعف، انت بدك تلعبها از ناترال يعني كلاعب طبيعي، بدك تلعب العضله مرتين في الاسبوع اقل شيء. تمام، لو لعبت العضله مرتين في الاسبوع في كل مره وصلت للفتيج، يعني وصلت
العضله تعبت خلاص، اوفر تريننج اكثر من اللي جسمك ممكن يستحمله، حطيت عليها شده العضله اكثر من اللي جسمك يستحمله، راح تاخذ منك ريكفري حتى 4 ايام. فهمت؟ انت بدك تلعب العضله مثلا لعبتها يوم الاثنين، بدك تلعبها يوم الاربعاء، وبدك تريح اخر 3 ايام. انت تعمل ايه؟ تلعب العضله، بتعطيها الاوزان والعدات والوقت اللي هي بتحتاجه لحتى تتطور. يعني تعطيها بتفكر في وقت الريكفري حياخذ منك ايه؟ ماكسيموم اكثر شيء 48 ساعه ريكفري، تمام؟ يعني يومين. لعبت اليوم مثلا ابر بادي، الابر بادي ممكن العبه مره ثانيه اليوم الاثنين، ممكن العبه مره ثانيه يوم الخميس. يعني استنفعت جسمي، والعضلات الضعيفه لعبتها مرتين، والعضلات القويه لعبتها برضو مره واحده لحافظ عليها. يعني شوف، التفكير لازم يتغير عند الناس، مش لازم انه تتمرن 5 6 حركات العضله واحده. ده الناس بتكون انهانسد، يعني ماخذه دوبينج، ماخذه ستيرويدز. لو حتى يعني ما بعرفش، لو حتى يعني غسل وجهه الباي حتصير فيها بامب، يعني كده حيعمل مصرص. هو بيفكرش انه نحن از ناتشورال، يعني لعيبه ناتشورال بتكون اكل بس، يعني غذائي وشويه سبلمنتس، مش لازم انه تلعب كل عضله لحالها. تمام؟ انت مش بادي بيلدر وانت مش بتعمل كومبيتيشن. لو انت بادي بيلدر وعندك كومبيتيشن تختلف في التمرين طبعا، بس احنا از ترينرز مش بنخش يعني كومبيتيشن، بنحاول نحافظ على جسمنا، نكون بريزنتبل للشغل، نكون يعني الابيرنس تبعتنا مظهرنا يكون كويس للشغل. اوكي؟ يعني نحاول نلعب تمارين بتكون هاي انتنسيتي، ويكون الفوليوم يعني السيتس تكون قليله شويه. الكواليتي يعني احسن من الكوانتيتي، يعني خير. طيب خليه يتكلم شويه. ما شاء الله يا اخويا، والله بس كل ما تجي في بالي حاجه باش نحكيها ما شاء الله يحكي عليها. فهمتوني يا شباب؟ شباب اهم حاجه هي الكواليتي في التمرين، التكنيك، تكون مركز، تخلق يعني كونكشن ما بين يور مايند والماسلز، ماسل مايند كونكشن، تخليك مركز، وهذا احسن شيء يعني تمرنه. شوف، يقول لك يعني بروس بليت وفي كثير يعني بوش بوليك، تحاول انت تجرب يعني تشوف انهي احسن ميثود وانهي احسن طريقه تمشي معك معناها. فهمت؟ في كثير حاجات، مثلا بوش بوليك لما تلعبها 6 مرات في الاسبوع راح يصير فيه جهد بدني، يعني جهد عضلي وجهد في كل شيء. بالضبط. حاول انك تلعب على حسب انت طاقتك وايامك في الشغل كيف، على حسب يومك يعني. فاهم كيف؟ على حسب طبيعه عملك يعني. طبيعه عملك صحيح. ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو شباب، ان شاء الله تكون نفعتوا. الفيديو ده ممكن حتى بيغير لك فكرتك في التمرين من هنا وصاعدا. انت كلاعب طبيعي مش هتفكر زي اللعيبه اللي بتاخذ الستيرويد. تمام؟ بدك تحط ضغط على العضله الضعيفه عندك، تلعبها مرتين 3 مرات، مش باللازم اصلا تلعبها مرتين. لو حطيت ضغط كافي في مره واحده في الاسبوع، لو لعبت يعني مرتين بس، تمرنت مرتين في الاسبوع، وكان الضغط اللي حطيته على العضلات كان كافي، حتعمل بروجريس وحتعمل الياف عضليه جديده وحتبني عضل. مش باللازم انه تتمرن 6 ايام ولا 5 ايام، لا، بدنا نحن في وقتنا هذا 2026 بدك تربح وقت، بدك تربح انرجي، وبدك يعني تتمرن بطريقه ذكيه، يعني تعمل بروجريس اقل وقت ربحت الوقت، اللي تخلي وقت عندك تنفع فيه عقلك وتنفع فيه جيبك الاثنين. تمام؟ صحتك وعقلك وجيبك الاثنين مع بعض. بس انت لو فكرت از بادي بيلدر وانت مش بتاخذ ستيرويدز خليت يعني حياتك بس بيست على التمرين بس، انا بس يعني اقول اتمرن اكل انام وانت مش بتشارك بطولات، ده مش حلو. تمام؟ لو انت يعني لاعب بتشارك بطولات يعني وقتها بيكون حلو انه تخلي يعني فول تايم انت عملك انه تروح تتمرن وتاكل. بس انت لو ده مش عملك، لازم تخلي وقت تنفع فيه دماغك وتنفع فيه جيبك الاثنين. ده المايند سيت اللي بتخليك تعمل ديفرنس بين الناس الافريج والناس اللي بتكون اكسلنت في شغلها. في يعني 70% من الناس بتفشل في الرحله، ليش؟ لانه متسرعه للنجاح، وفي ناس بتصبر. هي 90% من الناس بيصبروا على النجاح، بس لو ما جاش النجاح بعد الصبر هتفشل ومش هتعيد مره ثانيه. وفي ناس اللي هي قعدوا منا 10% من الناس، دول 10% من الناس بتفشل وبتعيد مره ثانيه، وناس بتكمل في الطريق لحتى لتوصل لهدفها. مفيش ان احنا يعني في الشغل بنحاول always تكون البوزيتيف انرجي عندنا، بنحاول نساعد بعض، بنحاول ننفع بعض في الورك شوبس بتاعتنا، وبنحاول ننفع الناس في الفيديوز. يعني بنحاول نقدم لكم حتى لو كان الكونتنت يعني خفيف، بس هو مش خفيف، ثقيل جدا. لو ركزت وتعلمت من اللي حكيناه، اتفرجت على الفيديو كامل، راح تستنفع. ممكن حتى تتغير فكره التمرين عندك، وراح تشوف جرب اسبوعين 3 اسابيع راح ترجع تكتب كومنت حلو جدا على الفيديو.
شكرا شباب. شباب احنا عارفين طبعا ان في كلام كتير قوي في الفيديو. هي الفيديو مش عباره عن تمرين، احنا مش بنوريكم تمرين، الناس كلها بتعرف تتمرن. الفكره كلها ان انا عايز اجيب لكم ناس تكون عندها بجد نوليدج، في ويل اديوكيتد كوتش قدامك بيقول لك معلومات تعرف فعلا تفيدك انت في التمرين، وانت بعد كده هتعرف تتمرن بمنتهى السهوله. فعشان كده هتلاقي الفيديو نفسه عباره عن فيه كلام كتير بس ما فيهوش تمارين قوي قد ما هو هيفيدك بعد كده لو انت ما عندكش المعلومات الكافيه دي. لو انت عندك طبعا ربنا يزيدك وربنا يكرمك في حياتك، لو ما عندكش حاول تستفاد بجد من كل معلومه الراجل ده بيقولها لك، وكابتن حمدي طبعا بيقولها لك عشان خاطر تفيدك بعد كده. طبعا يا شباب بالصدفه واحنا ماشيين كده في الجيم قابلنا كابتن اسكندراني بس هو مكسوف مش عايز يتكلم. يا كوتش يا كوتش يا كوتش طب بص احنا عايزين ناخد منك تip سريعه، معلومه سريعه ممكن تقولها. انصح شباب، انصح شباب. اعطيه المايك، استنى. اكتر معلومه يمكن يفيد بيها حد لسه بيحاول يفهم الجيم اكتر او يتطور في الجيم اكتر. طيب الجيم بحره كبير، في فلسفه كتيره قوي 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 قوي. ما تحاولش ان انت تتفرج على فيديوهات يوتيوب ليوتيوبر او لمدربين هم ادفانس وتبدا ان انت زي ما بنقول احنا نتفزلك في التمارين. خليك على البيزك، خليك على مستواك، واحده واحده، ستيب باي ستيب، تبدا تكسر الاوزان، تبدا تهتم باكلك، تهتم بالفيتامينز بتاعتك، نوعا ما المكملات في حال ان انت ما كنتش بتاكل كويس. البعد ثم البعد ثم البعد عن الهرمونز، عن اي حد يرشح لك هرمونات سواء مبتدئ او متوسط او ادفانس. بالله ارحموا نفسكم من الحته دي. شكرا. شباب بجد والله العظيم معلومه يبقى. طبعا كابتن بركات انا بحبه شخصيا عشان هو اسكندراني انا بحبه شخصيا، بس بجد حاولوا بجد تستفيدوا من معلومه زي دي، خصوصا ان انا راجل زي ده قديم جدا في المجال وبيقول لك حاجه زي دي هو عدى بيها، فيعني ارجو تستفادوا بجد. طيب شباب، بنحاول ما نطولش عليكم. راح تكون ترايسب اكستنشن، مش مهم يعني يكون الفي هاندل والا يكون البار العادي يعني والا الروب. المهم انه تكون الفاريشن زي ما تشوفوا مرفقك مع جسمك، مع مستوى جسمك، بتكون ترايسب اكستنشن. تمام. بنحاول نعمل تارجت للتراي لما تشوفوا ما شاء الله كابتن حمدي، احنا شايفين خرافي ما شاء الله كابتن كده. حمدي ما شاء الله. ترايسبس يعني ما شاء الله ما شاء الله، ستريشن فيها دجاج ما شاء الله. كنترول زي ما تشوفوا ما شاء الله، مركز، فوكس بالاكسرسايز. تمام. مش بيشوف حد، مش بيسمعنا اصلا، هو فوكس دريفن بالاكسرسايز. كابتن حسام عارف ليه كل ده من كابتن حمدي؟ عشان خاطر بياكل الدجاجه ب 20 ريال. بالظبط. اسمه سكن سادية. سادية. بس مش هتقول لنا ايه هنونه؟ لا يا حبيبي، لا تقولش كده. كده احنا خلاص خلاص نحن ناس مضبوطين، ما بنحكيش على النوره. مش هنحكي عن النونه خلاص. مش كلمه حلوه. محدش يقولها يا جماعه. طيب شباب، اول حاجه وثاني حاجه ما تحكمش على الشكل، احكم على الدماغ. ما تحكمش على دول، احكم على ده. تمام. 100% 100%. دلوقتي هنخش بقى نستارت مع كابتن حمدي، هو اللي هيدينا بقى الكروس فيت المتين، ويلا بينا. شباب خلينا معاهم. انا في تبعي كنت نتمرن كيك بوكسينج، يعني شوف الليفل تبع الكارديو فاسكولاريتي وكذا طلع شويه يعني بارابور معانا كابتن زياد اهو، انتظروه في فيديو قريب برضو. خرافي. زميلي هذا زميلي. ده زميلي انا، صاحبي ده زميلي انا، صاحبي ده المصري الوحيد اللي معايا، انت هتاخده مني. يا جماعه استنوا كابتن زياد في فيديو لوحده بقى خالص. الراجل ده عشان الراجل ده كاليستنكس جحيم، راح يعلمنا كاليستينكس. شكرا. كنا بنقول ايه يا كابتن حمدي؟ باهي الحين راح نعمل تقسيمه تاع تمارين كروسفيت هايروكس. راح تكون على 2 بلوكس، كل بلوكس فيه 4 تمارين يعني فيهم كيف. يا عم هنعمل له مونتاج ما تقلقش. 4 و3 تمارين، خليها 3 تمارين، كل بلوك 3 تمارين. فيها السلايد بوش، فيها الروينج، موجود الرانينج، نعمل 500 متر رانينج، سلايد بوش بالاوزان. وراح تشوفوا يعني تمرينه حلوه ان شاء الله اليوم، راح موتهم الاولاد. يلا بينا.
صاحبي سوي لكم امور شبيك طيبه هذا. هاني مني اخونا المغربي يونس يعني مني اقوى كلاسز واقوى اخويا بودي اتاك تبغى تستمتع في الدنيا. تعالوا ادخل معي الحصه. السلام عليكم، كيف الحال؟ اتمنى باش الكل يكون بخير وعلى خير. عندي حصه الساعه 5:30 ان شاء الله. عباره عن ايه الحصص بتاعتك يا كابتن يونس؟ قول لنا. عندي حصه بودي باب، يعني لو حابب تقوي عضلاتك تشد جسمك ترفع من قوه التحمل العضلي حياك الله، وانتوا اصحابك كلهم يعني. ان شاء الله حصه ان شاء الله راح تكون نار باذن الله اليوم، لان اليوم الاحد وبدايه الاسبوع ان شاء الله. بدايه حصة- الاسبوع موفقه للجميع. حصه ناديه حصة كندي لا لما تجوا ان شاء الله بنشرح لكم اوزان، نشرح لكم التكرارات والجولات والاشكال ان شاء الله، تفاصيل دقيقه كاين جوا الصاله باذن الله. خلاص يا شباب، ان شاء الله في فيديو كده كده مع كابتن يونس. هو بيعمل كلاسز حاجه اسمها ليس ميلز، بس هي فيها برامج مختلفة، أهداف مختلفة، فأدوات فبدون أدوات، إن شاء الله الأمور تكون طيبة. وحتى اللي أول مرة على البرامج أو على الحصص الجماعية راح يشرحوا لي إن شاء الله. وعندنا أوبشنز يعني حركات البديلة، الناس يعني من كل الفئات، يعني واحد عنده لياقة ما عنده لياقة، وسط لياقته عالية، كل شيء راح يتمرن، كل شيء راح يستمتع معنا إن شاء الله. بيس نبدا دلوقتي. 1 جو هنرجع. كده بتترفع. انت قلت قد ايه؟ 20 20 ايه؟ 20 كالوري. لا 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 لا، غشيم ده، غشيم ده يا صاحبي. ايه رايك اخوي؟ موت. مفيش اكسجين، مفيش نفس. باهي شباب، كملنا البلوك الاول، باش نعديو البلوك الثاني. فيه لانجز ب 20 كيلو، مشي وجاي، نعاودو نعملو مشي اخرى وجاي اخرى 4 مرات. كويس 4 مرات ها. قليل يعني، قليل جدا. نتعداو لل سكند اكسرسايز سلايد بول 25 كيلو. وريهم. بعد عندنا 250 متر، 250 متر رانينج. اوكي، لازم نكملها في وقت قصير يعني. يلا نبداو شباب. ابدا. حاضر حاضر حسين، حاضر ريدي. يلا بينا. نبداو يا شباب. يا خراشي يا خراشي. هو واقف. متنا يا سير، عملنا مشي وجاي شديد. انا عندي اصابه في الركبه. شباب يعني كان المؤثر في مشوار. دلوقتي ايه؟ السليد.
لا يا الله. دمار البودي بيلدينج طلعت فاشله يا شباب. بالرسم دمار جولي. مش ممكن. احكي له على الكومبيتيشن، احكي له تبع الهايروكس يوم الجمعة الولاد سوينا كومبيتيشن لنا في الفرع هذا مع زملائنا يعني مدربين وكذا. 3 بلوكس جحيم والله. بالرسم توصل شوف لازمك تتعلم كيفاش تقسم الانرجي نتاعك، مو فاهمه انت وزميلك، انت وصاحبك، انت تعرف كيفاش تقسم الانرجي، ما تعبوش رواحكم. بدينا نحن انا وزياد بدينا باصعب شيء، اصعب بلوك بدينا فيه من الاول الحمد لله. والله كنت نفكر نتعب بدينا باصعب بلوك، وصلت الاخر اكزرسايز سيء، ما عاد فيا حتى جهد يعني. خممت قلت سيء راح سيب الكومبيتيشن وروح يعني وغادي. لكن من بعدين الحمد لله تشجيع صاحبي شجعني ما شاء الله عليه خويا زياد. من بعدين الاول والثاني سهلين، عديناهم بذكاء، عرفنا كيفاش ناخذوهم الحمد لله يعني الحمد لله. قول كلمه اخيره عشان نقفل. بالله عليك. طيب شباب، انا عندي طاقه زايده على الناس، انرجي زايده شويه، فهمت؟ ممكن يكون مرض صغير بقى، نفسي. شاب صغير لسه صغير يعني، تلاقي الشباب كبروا خلاص. ايه السليب بول، شوف تختلف الاعمار، لكن بحاول اقوله مش لانه فقط انه صغير، ممكن انا عندي شويه انرجي زايده جينيتيكلي، يكون عندي حتى لو كان وزني 120 كيلو الحين، بس يعني الانرجي عندي طاقه كويسه، الجوينتس عندي بشتغل عليهم صح. استثمرت في نفسي من اللي انا صغير يعني، اشتغلت هارد وركت فور 4 years دايت ولا غلطه، 4 years تمارين، تمرنت كل يوم، مفيش في مره قعدت فيها سنه تمارين كل يوم. والحين نقفل لانه الشباب ما يحبوش حديث كثير وانا لسه صغير وانرجيتك. بس يعني خلاص ان شاء الله عجبكم الفيديو، ان شاء الله استنفعتوا. يا رب يكونوا كملوا بس الفيديو الاخر يا كابتن راح حسام. كملوه لانه انا اتكلمت. يا رب عشان نوصل للمرحله دي ان احنا نقول يا رب يكون عجبكم الفيديو وشكرا وكده يعني، يا رب يكون الناس كملته. اللي كمل الفيديو يا جماعه يا ريت يقول لنا، ويا رب بجد تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا كابتن حمدي، شكرا كابتن حسام، عفوا تعبناكم. واستنونا في فيديوهات جايه ان شاء الله. اللي جاي اللي ورا الكاميرا دلوقتي كابتن زياد، هو ان شاء الله الفيديو الجاي بتاعه استنوه، حاجه جديده بالنسبه لي وبالنسبه لكم كلكم اهو. سلام.